أهلا بيكم. أنا منى. هنتعلم تطريز بشرايط الساتان. اللي قدامنا ده تابلو معمول من شرايط الساتان. تابعوني إن شاء الله تقدروا تعملوا تابلوهات بالشكل ده. هنجيب شريط ساتان 4 سنتي، ناخد حوالي متر. هنحرق الطروف، ودي طريقة تركيب الإبرة خدناها كذا مرة. هنتني وندخل الإبرة الطريقة دي لضمن الإبرة. هنعمل براعم بتاعة الوردة البلدي. هندخل بالإبرة في القماش بالطريقة دي. هنسيب 2 سنتي وندخل تاني بالإبرة في القماش بالطريقة دي. حوالي دي 2 سنتي كده بالشكل ده. هندخل بالإبرة من ورا في القماش وندخلها في العروة اللي احنا عملناها دي. تمام. هننزل بقى في القماش مش في الستان. هتدينا البرعم بتاع الوردة البلدي، شكلها حلو قوي. هنعمل واحدة كمان. برضو هندخل بشريط ستان ونسيب 2 سنتي ونرجع ندخل بيه تاني جنب الغرزة الأولانية. أيوة، تمسكي الشريط بإيد الشمال كده حوالي 2 سنتي كده وتسيبيهم من شريط الستان، وندخل بالإبرة في النص ونسحب الشريط تاني كده كويس، ونعدل الشريط كويس برضو، ننزل في القماش بالإبرة، نسحب الشريط اهو. عملنا البرعم التاني. هنعمل واحد كمان جنبهم. بنفس الطريقة. عندنا 3 براعم حلوين قوي. هنقفل من ورا، نعمل العقدة ونقص ونحرق شريط الستان الطرف بتاعه ونلزق. هجيب شريط ستان رفيع اللي هو 8 ملي، نحرق الطرف ونلضم الإبرة. هعمل دلوقتي الفروع الخضراء بتاعة البرعم. هندخل بالإبرة من تحت كده. تمام. بصي بقى هندخلها فين؟ في النص هنا في الآخر كده، وننزل بالإبرة في القماش
واعدلي الشريط بالشكل ده. هندخل بالإبرة من الجنب كده، نظبط الشريط عشان ما يسحبش، وبعدين هندخل بالإبرة في الجنب التاني، نسحب الشريط ونعدله. هندخل بالإبرة بقى من ورا في أسفل البرام بالشكل ده. تمام. نسحب الشريط كويس، هننزل بيه هنا نثبته في القماش، هنكمل. هنعمل العقدة الفرنسية بالشكل ده، وننزل في القماش. لازم تمسكي الطرف دوت، طرف شريط الستان بإيدك الشمال عشان متفلتش العقدة. تمام. نطلع بالإبرة تاني ونغلف العقدة دي بشريط الستان بالطريقة دي. هنبدأ نعمل فروع جانبية. هننزل بالإبرة في نص الشريط ونسحب الشريط من الخلف، هيدينا الورقة دي، ونكمل بنفس الطريقة. بعدين هعمل الساق، ببرم كده شريط ستان بالطريقة دي، وبعد كده بنزل في القماش بالإبرة. ادي الساق اهوت. نعمل عقدة من الخلف ونقص شريط، هنعدل بقى الشريط بطرف الإبرة كده من ورا عشان نديله الشكل بتاعه الطبيعي، أقرب للطبيعة يعني شوية. هنعمل البرعم التاني بنفس الطريقة برضو. هنعمله بنفس الطريقة برضو. لما يكتمل الشكل كله هيبقى شكله حلو قوي. ممكن بقى تعملي برعم واحد او 2 او 3 حسب ما تحبي، بس انا حبيت اوريكم هنا شكل كده 3 جنب بعض بيدي شكل حلو جدا في تكوين اي حاجة، اذا كان تابلو او مفارش.
بنعدله برضو طرف الإبرة من ورا كده ونكمل. شايفين شكله بقى حلو قوي. هنكمل البراعم التالت. تطريز بشرائط الساتان فن جميل جدا، وعاوز صبر شوية وهدوء في التعامل مع شريط الساتان والقماش عشان تحصلي على نتيجة حلوة. هنعمل الساق بتاعه اهو خلاص. شايفين شكله حلو قوي. نتيجة ممتازة. هنثبت بالخيط الساق زي ما اتعلمنا قبل كده. بنطلع بالإبرة من الجنب وندخل تحت الساق عشان ما تبانش الغرزة، وبيكون الخيط بلون شريط ساتان اهو زي ما انتم شايفين كده. بطلع بالإبرة من جنب الساق كده، ولما بدخل تحت الساق وبنثبته حلو قوي. شكل البراعم جميل جدا. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو.
لو عجبكم الفيديوهات متنسوش بقى اللايك والاشتراك، ونشوفكم في فيديوهات تانية ان شاء الله. تطريز بشرايط ساتان، منى علام.